عليكم، نتمنى انكم تكونوا معنا بخير وعلى خير. اكيد بزاف منكم تعانيوا من مشكل ديال الحساسيه، مشكل ديال البرد والكحه والرشح والسعال وغيرهم من المشاكل ديال الجهاز التنفسي. اليوم جيناكم بوصفه جد رائعه، مكونات سهله بسيطه، مقادير مضبوطه، اللي غادا تنفعكم واللي غادي تهنيكم طول مده البرد وطول مده الشتاء. انا متاكده بانها غادي تولي معتمده عندكم، لان هي الوصفه اللي كتخوي اول شيء الصدر، في نفس الوقت كتنفع حتى بالنسبه لسيلان الانف، كتنفع حتى بالنسبه للناس اللي تيكون عندهم مشكل ديال الحساسيه ديال الربو والعطس الجيوب الانفيه، وكذلك مقويه للمناعه ديال الجسم. الا كنتي اول مره كتشوف القناه ديالنا او لا تعرفتي ليها، نتمنى انك تضغط او لا تضغطي على لايك، زر الاشتراك وكذلك تفعيل الجرس بجوج وزينات باش يوصلكم جميع الاشعارات ديال القناه ديالنا. وكذلك كونوا يوميا معنا، كنحطوا فيديو مع السبعة ديال العشيه ومع الجوج ديال النهار. نبداو على بركه الله بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجو. اول شيء، احسن شيء وافضل شيء بالنسبه للبرد او لا المكون اللي تنستعملوه بزاف في البرد عندنا هو الزنجبيل او ما يسمى بالسكينجبير، اللي غادي ناخذوه يكون مطحون جديد. غادي نحتاجو منه كميه ديال 15 غرام. كذلك مكون اخر اللي تنصحكم به واللي هو غزال بزاف بالنسبه للناس اللي تعانيو من مشكل ديال الرشح وديال السعال وديال الكحه، اللي هي الحلبوكي، تعتبر اونتي بيوتيك طبيعي. هادشي علاش دائما تنقول لكم حاولوا انكم تستعملوها في الاغذيه ديالكم، الاطباق ديالكم، وكذلك كتسخن الجسم، غنيه بالحديد، وتنفع حتى بالنسبه للناس اللي تعانيو من مشكل ديال فقر الدم. اضافه انها تتنفع بالنسبه للناس اللي تعانيو من مشكل ديال تقرحات ديال الاكزيما، وكذلك تعانيو حتى من مشكل ديال القرحه ديال المعده. فاتحه للشهيه، وهذه معلومات بين قوسين اللي غادي نحتاجو منها 25 غرام. كذلك غادي نحتاجو لمكون اخر، كنحاول اني نعطيكم المكونات بمقادير مضبوطه باش هكا، رغم اني ما دايراش نضادري والضوء على عينيا، باش هكا ان شاء الله باذن الله تقيدوا المقادير كامله كيف ما جات في الوصفه الشعبيه، الوصفه المغربيه، الوصفه ديال الجدوات ديالنا، الوصفه ديال الناس زمان اللي اكيد كانوا كيديروها. غادي نحتاجو كذلك 15 غرام ديال الريحان اللي غزال رائع بالنسبه لهاد البيريود. غادي نحتاجو كذلك 15 غرام ديال الزعتر اللي غادي يكون مطحون، وغادي نحتاجو 5 غرام ديال حبه البركه، السانوج الاسود او الكمون الاسود، كل واحد واشنو تيسميه. وغادي نحتاجو كذلك 5 غرام ديال المستكه او ديال المسكه حره. ما تنساوش ان المستكه او المسكه حره كتحيد لكم هذاك الرغا اللي تيكون كامل في الريه، وكيحيد لكم كذلك حتى هذاك البرد وهذوك الالتهابات اللي كيكونوا في الشعاب الهوائيه والتنفسيه. هاد المكونات كاملين اللي سبق وذكرنا واللي تكلمنا عليهم، واكيد بمقادير مضبوطه، غادي نضيف عليهم 15 غرام ديال اعرق السوس اللي غزال رائع، ولكن هنايا بشرط انه الناس اللي تعانيو من مشكل ديال ارتفاع الضغط ما يديروش، لان عرق السوس كيزيد يطلع لنا لا طونسيون، وما نبغيكمش نهائيا انكم لا تقلقوا ولا يكون عندكم مشكل ديال الارتفاع ديال الضغط. هادشي علاش كنحاولوا ما امكن في كل وصفه اننا نفصلوا معكم المكونات، وكذلك نفصلوا معكم حتى الفوائد ديالها والاستعمالات، وشكون ممكن يستعملها وشكون ممكن ما يستعملهاش. غادي ناخذوا هاد المكونات كامله كيف سبق وذكرت، نطحنوهم يكونوا جدادين، نغربلوهم. غادي نضيفوا عليهم هنايا احد المكونات من الجوج، اما تيكون عندي العسل ديال الدغموس او العسل ديال الزعتر اللي كيكون حر، وهنايا ضروري هاد القضيه. سينو الا كنتو كتعانيو من مشكل ديال السكري، غادي تحيدوا عرق السوس وغادي ديروا باقي المكونات وغادي تخليهم غير هكاكين بدون ما تخلطوهم مع العسل الحر، وصدقوني ملي غادي تستعملوهم غتعطيكم النتيجه جد رائعه.
بحيث ان العسل تعتبر انتيبيوتيك طبيعي كيف ما قلنا، وفي نفس الوقت كيوقينا من مشكل ديال الكحه والرشح والسعال، وتستعمل في بزاف ديال الوصفات. واكيد هو علاج من كل داء، هو دواء لكل داء كيف ما جاء قبل. كنظن اننا وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديالنا، ما بقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم في حلقات اخرى، فيديوهات اخرى ان شاء الله باذن الله، اللي نتمنى انها تكون عند حسن الظن ديالكم. نتمنى انكم تكونوا معنا. ما تنساوش انكم تفعلوا الجرس وجيموا لايك اكيد الى عجبكم الفيديو. اجي حبس عبد المغيث، هاد لابارتي والله ما غادي نحيدها، والله ما غادي نعاود عليها الفيديو ولا نعاود نتكلم، لانه فريمون البنات عييت وما بقاش الجهد وما بقاش السفل. تفضل.